RCP. Déclencher لينا plan RCP، لازم نلحقوا ال 100، parce que علاه مركز الردم التقني ما فعلش لجنة الامن الداخلي نتاعو. كون فعلتوا لجنة الامن الداخلي ما نوصلوش لهذه الكارثة. Donc لازم نروحوا ل 100 كاميون و40 engin، ويلزم ما نحبسوش من العملية هذه وتقعد متواصلة حتى نكملوها، ويديروا لنا l'appel، الناس اللي جاو والناس اللي ما جاوش، déclencher ال plan Orsec. Les camions كاع اللي عندنا فيه محصيين جيبوهم، les engins اللي عندنا فيهم محصيين جيبوهم، نجيبو كلش، même s'il le faut نديرو appel الولايات المجاورة مرحبا، mais لازم نفروها في هذه يومين. المشكل هذا لازم نفروه في هذه يومين. من فضلك الحماية المدنية chapeauter لنا l'opération، او السيد الامين العام concernant كاع les moyens، déclencher لينا ال plan Orsec. ما نقعدوش نستناو، ما نقعدوش نستناو، il faut anticiper. سي المدير من فضلك. زيد هذه هي l'opération كي بدات المرة اللي فاتت six camions، خاطر ما كانش في réserve تاع التراب sur place خاطر. يا سي المدير، دوكا ما نهضروش على اللي فات. Tournez la page، tournez la page، خلاص. حنا اليوم بدينا، اليوم بدينا، اليوم لازم نريقلوا المشكل هذا، parce que لو كان المحليين كانوا واقفين ما نلحقوش المشكل هذا، ونديروا تحقيق، نديروا فيها تحقيق معمق. تفضلوا سيد الامين العام، ابدا لنا العملية، عيط لهم و recenser هم، والناس قاع تحضر، مديرين القطاعات، les préfets، même s'il le faut. قلت لك نزيدو نديرو appel الولايات المجاورة مرحبا، ما عندناش مشكل.